اخوان، ما عرفتش هاد السخانه شنو واقع. piscine خاوية كتصفر، ما فيها حتى واحد. normalement كتكون عامره، بحال كذلك خاوي كيصفر، ما فيه حتى واحد. شنو واقع الاخوان؟ شي واحد يفهمنا شنو واقع. انا نقول لك شنو واقع. شنو واقع هي بركتو على الانسان. الانسان مسكين اللي عايش في الديار الاوروبية كيضرب تماره العام كامل، وملي كيكون هابط لبلادو تتبرك عليه الطياره، كتبرك عليه السياره، كتبرك عليه صحاب القهاوي، كيبركو عليه كلشي كيبركو عليه. دابا ولا المغرب بالنسبة للانسان ديال الجالية المغربية كيطيح عليه غالي. اللهم يمشي غير l'Espagne عنده الربح. داكشي اللي كيخسرو في المغرب كيخسر غير النص ديالو في l'Espagne ولا في l'Italie ولا يمشي كاع حتى لتركيا. نتوما بقيتو كتبركو على بنادم، كتبركو على بنادم، ها بنادم نفر ما هبطش. ايوا دابا شوفوا الحاج سميتو يهبط، ها ما هبط حتى شي واحد. هادشي اللي كانت كتخص تدخل فيه الحكومة والدعم شي شويه. ديك الحكومة كانت كدعم كلشي الا الجالية مسكينه اللي ما تدعمهاش. نبركو عليهم 13 ل 12 مليار ديال الاورو. هذاك 12 مليار الاورو اللي كتدخل راه كتعاون بها الدوله، كتشري بها شوية ديال الغاز، كتشري بها شوية ديال البترول، تشري شوية الزرع. ايوا هاد الجالية اللي كلها نبشو منها، نبجو منها، نفجنو نحن بزاف. يا ما خلاكم شميشه العشيه. قمروا النبق.